يلا بقى انت على الهوا لو حابب تقول كلمه لاصحابك وانت طالع السمك ماشي، وتقول للشباب اللي انت وعدتهم في مصر انت هتاكلهم سمك وطحينه وبابا غنوج والكلام الفاضي ده. ركز على الباي لما تيجي بس تبان هطلع، انا بس عايز اشوفك بصورك انت لحد ما تبان يعني. يلا هوا الباي بس الباي بس ده باظه الباي شغال ممتاز. في حاجه ظهرت في الميه؟ ظهرت يا باشا. طب طلعني انا بقى عشان كده انا هدوخ لان انا باصص الكاميرا. ايوه نعم عدي كده من فوق الخيط، عدي يمين ايوه مش كبيره مش كبيره قوي. يا عم ربنا يكرم. حلو حلو حلو. مش طلت واحده متوسطه الغدا الغدا يا عم الغدا. يلا واللي بعت لك الصغير هيبعت الكبير ان شاء الله. حد يجيب لنا الطحينه بقى. ايوه طحينه مش عاجبني، اهم حاجه انها مش عاجبني. شدك تديها تجري وتسمع مش يلا يا باصر. بلاميطه شكلها صح. وجيه نزل الخط التاني ده شويه عشان هتعدي من عليه. ولا يتقفل ده. خش انت البرنس خدنا ورا بقى كده. اقلب بسرعه السريعه. اعمل لك باي باي يا رمضان. اختك طالعه دلوقتي. لك باي. انا خايف ابو عمر وقع ظهري. ماشي يا باظه. العب قطنيه يا باظه. قطنيه اهتم بالقطنيه. العضله دي مهمه يا جماعه، بقولها في الفيديو اهو. العضله دي مهمه لكذا حاجه. دي جيبه من دولها سواء هتصطاد سمك او هتصطاد سمك برضه. يعني في حالتين السمك انت محتاج عضله القطنيه. وبيريح، شايفين باظه بيريح. طب بص قبل الرفعه الثالثه رفعه النطر. ممكن انت ايه لما تتعب المحاوله الاخيره. ما تسيبهاش كده سايبه، تكمل دي من غير ما مش لازم يعني ان انت عشان بس شكلها زي اللي طلعت امبارح. زي اللي طلعت امبارح. بلاميطه من دولها والله كان احسن يا وحش. وزع عسل. هاني هي باظه كلها 300 متر. كلها 300 كلها كيلو ونص. محمد خد بالك دي مدير من ورا ما جاي من دي. هات الوجره بقى عشان ما نرفعهاش كده. يلا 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 هاني تاني معلش. خش نام بعديها. ابو عمر فيص يا استاذ محمد. ابو عمر فيص. صح ابو عمر الحلقه بتاعته تعبانه خالص. هات يمين شويه هات يمين شويه هات يمين شويه تعالى يمين شويه. مالك لا حد يسكت الجرم ده. يلا يا باظه اللحظه الحاسمه يا باظه عشان اصورك بقى. هي كبيره بس جايه من ديلها تقريبا. خد شمالك شويه وجي او يمينك. خد شمالك شويه. تعالى بقى من هنا. تعالى بنكمل صوتك خلاص. جايب الديب. هو ده اللي جاب الديب من ديله يا جماعه. ما شاء الله. ودي يا برنس. بسم الله بسم الله. حبيب قلبي. يا باظة
خفيف جاي خش نام يا باظة. ازاي بنت الوسخه كده انت يا عم؟ انت بص الوسخه بتاعها ولا ايه يا عم؟ مش موضوع هي جت كده وخلاص. الله ينور يا باظ. وعلى فكرة عشان كده ما كانتش صور باظ عشان كده ما كانتش متعبة، عشان كده ما كانتش متعبة وهي طالعة. ايوه متاخد لها. ده لو متاخد بقها كان الراجل ده مات مننا. لا بالعكس مديلها مديلها ايه يا راجل؟ تعرف تذبحها عشان ماشيه العكس ها؟ اه كلمة يا باظة لو سمحت تقول لنا احساسك بعد الموقف اللي حصل فيك ده وعضلة القطرية. كلمنا عن عضلة القطرية. انا اسمع جامد مش عارف. جامد جدا. جامد حاجة يبقى انا اللي ودي بقى فيها حاجة.